بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. والضرب الثالث منها أن يكون حرف الثاني منهما ساكنا سكنا لازما والأول باقيا على حركته، فالإدغام فيه ممتنع لعدم شرط الإدغام وهو تحرك الحرف الثاني من المتماثلين لما أردت أن تحرك الثاني لا بد منه في الإدغام لأنه مظهر مظهر له مظهر إظهار يتدرج يكون اسمه خلال منه. وقيل في وجه الامتناع إدغام في الضرب الثالث لا بد من تسكين حرف الأول فيجتمع فيه ساكنان إذ الثاني كان ساكنا قبل هذا فتسر من ورطة هي الأصل الثاني يقع في النعام ويقوم، والمراد ها هنا المحظور وهو نقل المكرر فتقع فيه ورطة أخرى وهو اجتماع ساكنين. لو ورطة تدرج يبالا ورطة كو عارم تجبا مالنا جنيه من مسألة لما أنه مشفر أنا قال يودك هلانه تكاهد ولا تزفت واجب أو لذا بالتالي لما إذا مكو يجبا بالأولى يبالا في ورطانه يعني هنا مكان على يودك هنا يلانه أو مكان على قدامه فلان في ورطة علم من إنه التوريد من هنا رسالة يجي هنا بالرقم علم التوريد إنه هي سؤالنا جواب إنه سؤال يقول سياسة ورطة عندي قبل رجعنا وكيل ولكن إلا وكيل إنما امتنع الإدغام بالضرب الثالث لوجود الخفة التي هي الغرض من الإدغام. أيوة بس أسقدموا تجين كتجيني إني الإدغام يزرق النجار خفان في اللجانو ساكن له خفان له لمن يجلو رجال هذا كان على من الرمل أي بسكون الساكن الذي هو الحرف الثاني نعم مع عدم شرط الإدغام وهو تحرك الثاني وتحصيل الحصل مهلل مجمرون خفة لا من تنال التفصيل ولكن جوز الحذف أي حذف أحد المثلين في الضرب الثاني في بعض المواضع سماعا نظرا إلى اجتماع المتجانسين استدراك من قوله فممتنع بلن نبرة إدغام يعني اجتماع المتماثلين سكيلنا والتخفيف مطلوب والتخفيف الإدغام متأذر إنما فحذفوا إحداهما لأن الحذف أيضا سبب لتخفيفه. وأما الأولى كما صرح به في الصحاح سين سو من كده صحاحا صحاحا من أفهم المشايخ ثم الليل وننبه حيث قال هي أحسست حذفوا منه السين الأولى أحستم لا أحسستم لا أحسست عندنا نكون زلت واختاره المصنف حيث قال في إقرارنا فحذفت الراء الأولى زلت وزلت في زلت تعمل بالولا زلت وزلت في زلت تعمل وقرنا في قرنا وقرنا نكلا بالولا وقرنا في بوتكنا له وقرنا نكلا فحذفت الراء الأولى لأنها التي كانوا يدعونها واختاره المصنف إن لو أهون أنت بالمرهن بلا في يوم هنا هنا مثل ما رسلنا حذف نكون قرنا لا يتلالهم قرنا هانكو قرنا بتلو ثم لن عنده قرأت لهم زولتو تلا زولتو من دين نبض زوليد زلت وزلت في زولت تستعملان زلت وزلت تلا زلت وزلت في زولت تستعملان يقولون فحذفت الراء الأولى لأنها التي كانوا يدغمونها فينبغي أن تكون هي المحذوفة. وأما الثانية فلأن تلك الإيمان إنما نشأ منها. نعم نوكو كبدتي متابن سيدك مالين እንግዲህ ስንጀምር ከብደኝ አይደል እንዴ
ስንጀምር አይከብድም ክብደት የሚመጣ ሲደገም አይደል بالتالي ሲቀል ሲያጋጥመን ነው ገና ግን መጪው ሲጨመርብን ሊከብድን ብለን ብንጠልኩም አቁል አይሆንም ثم إذا حذفت الأولى مع حركتها بقي الفاء مفتوحا على أصله وإذا نقلت حركة العين إلى الفاء بعد سلب حركة الفاء وحذفت إحداهما صار الفاء مكسورا نعم وعلم من هذا أن حذف أولى نعم أولى أرجح لما في حذف الثاني من لزوم العمل الكثير إلا أن كون الثانية لام الفعل الذي هو محل التغيير يعارضه ويرجحه آلة كالثانية في مثل تقضى الباقي ويرجحه أيضا يعارضه لأن أهون لام الفعل محل التغيير نميله مرجحه معارضه هذا كذا كتمرنا قالب الثانية دمو تقضى الباقي تجينه تقضض እኮ ነበረ አሁን የተገየደው የመጀመሪያው ዱዓት ነው ሁለተኛው ያ ይሆነው ተቀضض ባዚ ነው አይደል ተቀضل ባዚ احتمال አለ ሁለቱም ግን خط ያለበት እና የትኛው የተቀየረው ሁለተኛው አሁን ያገናኙት በምንድነው በመታአለል ነው ሁለተኛ የሚለው ሁለተኛ ለሚለው እኮ እንጂ እዚህኛው እኮ ኢብዳል ነው ያለው ተቀضل አሁን ተደርጓል እኮ አለን እኮ ቀልብ ያለን ነው ቀልብ ነው አንተ እኮ ነው ሐዝም እኮ አንደኛ የቀልብ አይነት ነው على الاقل ተርቲቡ እንዳል ነበር ይሆናል ሐዝም የቀልብ አካል ነው ቃሉ ከተቀየረው ሶስተኛ ነበር ወደ ሁለተኛ አይዋ በዛ ነው አሁን የተገናኙት በቀልቡ ነው ሁለተኛ እያለኮ ነው አሁን ሌላኛው ላመልፊ محل التغيير ነው ይሄ ታውቀ ነገር ነው ላመልፊ محل التغيير ነው نحو ظلت ففعل به ما علمته አሁን የመጀመሪያው እንደናደርግ ላመልፊ محل التغيير ነው መሆን ያለበት የሚለው ተቃውመጣብን ሌላ ደግሞ ድጋፍ ምን አገኘን ሁለተኛው ነው የሚል ሁለተኛው ላይ ነው ለውጥ የሚመጣው ለሚለው ተቀደል ባዚ ያለው ላመልፊ محل التغيير መሆን ያለበት የሚለው ሙዓሪድ ነው نحو ظلت ففعل به ما علمته من العامل كما جوز القلب ظلت عليه ሁሉ አይተናል አስሉ ምንድነው ظللت አይደል ظللت ظلولا فظلتم تكون فظلتم تفكهوا ቁርአኑ እኮ እንደውም በሐስ መጥቷል ظل وجههم አለ በርግጥ ይሄ መድገም ሆኗል አስም ቀልብ فظلتم تفكهون ظللتم አሁን ظل ظليلا ነው ظلولا አሁን ምን አደረግን የመጀመሪያው ለምጣል ظللت ነው አይደል እንዴ ظللت ነው ላመብላን እንጣል ተخفيفا إدغام تسلمة أيوة ظللت حذفنا نقل አሁን ሐረካውን አስቀምጣ ሊሆን ይችላል ጠል ሊሆን ይችላል አሁን ዛኡ መፍታህ አይደል እንዴ የማቀብሉን ሰተነው የሚሆን እንዲሁ እንዳለ ሊሆን ይችላል አሁን ምን እናርግ ዞሊ የነበረውን የላሙን የወደቀው ላም ሐረካ ነበር ዞሊልቱ ነበር ላሙን ጣልን ዚልቱ ሆነ አይዋ ዚልቱ መስስቱም ላይ እንደዛ ይሆናል መስስቱ ነው አይደለ መስቱ ሚስቱ ተደረገ ሚስቱ ይሄን በተባለበት እኮ የሲኑ ነቅል ሆነ ማለት ነው نعم وكذلك ሚስቱ አስሉ መስስቱ ነው فحذف السين الاولى اما مع تفسيرها او بعد نقلها لما قبلها فيجوز الفتح والكسر في الميم ይሄ ነው ሁለቱም ይችላል ዚልቱ ዝልቱ አለ እዚህኛው ላይ እንደዛው ነው حست حستم الله حسست ነው አይደል حسست فلما احس كل احساس هون علم ግን የተለየ ነው احساس بيهدر الحواس الخمس ما وقت تمرበት ነው انا እዚህ ላይ በናቅልም በህዝብም ብናለህ አህስቱ ልንለው አህስቱ ነው እንግዲህ አህስቱ እንትን ነው አፍዓል ነው የሚሆነው ፊዕል ሲሆን አፍዓል ሲገባ
እዛ ላይ ሐስብ አደርጋለሁ እንጂ አፍዓል ነው አሂማ ብትሉ ከሚዛን ይወጣብናል موزون አይሆንም ወከዛ ማለታቸው ተመለሰ وكذا أحسط أسله أحسط እኮ من حيث الحذف ነው حذفون ትላለ من حيث الحذف ነው እውት فحذف إحدى السنين አለ ግን حركة ከየት አመጣው እንትን ትላለህ كما جوز القلب أي قلب الثاني المتماثلين في نحو تقض الباذي أصله تقض قلبت الباد الآخرة يعني وعليه أي على هذه قراءات من قرأ وهو غير نافع وعاصم وقرنا في بيوت እኛ هنا عاصم እኛ قراءات ነው የለም በዚህ የኛ ቃ ነው قرنا ግን አለ ይሄ بكسر القاف مأخوذا من قرار من القرار አሁን እንግዲህ عمر الجماعة عمر جماعة النساء وهو أمر لجماعة النساء وهو مضاعف أصله إقررنا أيوة بكسر الحمزة والراء الأولى مثل اضربنا من فعل يفعل بفتح العين في المادة وكسرها في الغالب باب السينوع قر يكركم قر يكر باب السينوع بالتالي أمره عندما هنا يفعل ما عندما هنا يفعل نون الناس تمربت نون يجبل أيوة فحذفت الراء الأولى نظرا إلى اجتماع المتجانسين ونقلت إلى القاف بعد حذف الراء الذي هو الغرض الأصل إبقاء لآثارها أيوة ودفعا لاجتماع الساكنين ولا حاجة في السكال يعني ولا حاجة ما حاجة في السكال إلا أهون لك بدي تتشانل مالن أهون لا سكال بتشانل أنت تحجر واسع عنك يبال ما طبب في هذا الجانب بس سكال بتشانل لمن وهذا نذير قوله في الباب الثالث في تخفيف الحمزة بالحذف ثم يحذف اجتماع الساكنين ثم يعطي حركتها لما قبلها ثم حذفت الحمزة لعدم الاجتماع إليها بسبب حركة لعدم الاحتياج إليها لعدم الاحتياج إليها بسبب حركة جنت ولا يمتى تعذر الساكن لا يثبتان نعم أهون ابتداء أرسلتهم حركة يزولنا انتالوا زنجد إلا سلم وبد أيوة فصار كرنا أيوة. بكسر الكاف ولما كان كلامه في كرنا مظنة أن يتهم أن كرنا في قراءة مضافنا مضاف إليه نقول عن مظنة في كرنا مظنة مضاف هنا إنه من وده نعم ولما كان كلامه في كرنا مظنة أن يتوهم أن كرنا في قراءة الكسر مثال لحذف أحد المتماثلين البتة من دفعه بقوله وقيل إن كرنا بكسر الكاف من وقارا يكير وقارا وهو مثال من باب ضرب أيوة لهن أصله أو كرنا كأو إذن أهون مثال مثل ابن وقارا كأنكم مثال منهن أيوة من باب ضرب مثال حذفت الواو طرد لله أهون أو قرا لهن عندي أو كرنا أو عيدنا عندنا وعد أو عيد مال حذفت الواو طرد للباب واستغني عن الهمزة لعدم احتياج إليها فصار كيرنا وهن إذن لا يكون مما نحن فيه هنا إني لنا بتقال هنا مهم أصلا مضاعف هذه لما إنهم مضاعفون ولا تمسسا يالله عندهم بمثال تخفيف يتفلقوا ይሄን አስለ ሙዛፍ አይደለም ምን ወቀረከ ሆነ ቁርአንም ላይ ያለው ማዕና ይሄን ነው ወደ ይሄን ነው ወቀነሽ ወጥቶን خارج البيت ወቀረጠ ማለት አይሆንም አይደል እንዴ በዛ ማዕና ቢሆን كلام الله ከዚህ ማዕና ሙነዘህ ነው የሚሆነው አሁን በዚህም ግን በእንትኑ ቢሆን ከማዕና ካልሆነ በተዕዲል ወይ መጣም እኛ ያለንበትን ባባ ላዝም አወለን ምን حيث اللفظ አንዱን ጥሎ አንዱ ማስቀመጥ የሚል ስለሆነ አይደል እንዴ ይሄ ሁለት የለውም ምን ያስማ ማዕናም ቢሆን ጅቡቲ ኮነ ብሎ መገደብ ለወቃር ማስገኘት ትክክል ነው ወይ مضاعف አይደለም ወቀር አስለን مضاعف አይደለም ምን حيث اللفظ ምን حيث المعنى ቀራር ነው የተፈለገው እንጂ ወቃር አይደለም ወቃሩማ የሚፈልገው የትም ቦታ ነው ወቃር
وإذا قرئ قرن بفتح القاف كما هو قراءة نافع وعاصم فهو يكون من أقر بالمكان بفتح القاف على صيغة المضارع المتكلم من باب عالم وهو اللغة في أقر على صيغة المضارع المتكلم من باب عالم أقر لهن عالم يعلم ولا أقر مضارع إنه يمتكلم إنه من باب علم إنه زي ما قلت باب الربيع إنه ماله باب الربيع أرجو أنتم بتناقروا بزي قال من نمتلو أقروا بما ديوك أقرهم بما دي ما دي ما كنا قررنا أو قريرنا معنا أو مفككوا قريرة أقروا أقروا بالمكان تلالو أقروا بالمكان ماله عند بتلاقي رجع له في أقرم هنا ليتني وهو اللغة في أقرم هي يعني هي ما يلان فأقرنا هي ما بكسك أفين هم يهدم من باب الدرب من باب السين يقدموا منه من باب الربيع إنه أقروا من باب السين أيوه أقروا هو لغة لما تكون وهو لغة في أقر دوم ماله لغة بكسر القاف مضارع متكلم من باب ضرب يعني أن قرار مضاعف مستعمل من باب ضرب ومستعمل أيضا من باب علم وإذا كان قراءة الكسر من القرار فهي من باب ضرب إيه إنه ما يجي في اللغة راهو كيرنا بتبلبس من اللي هن كيرنا من الباب السين كارنس من الباب الرابع كما أنها إذا كانت من الوقار وهو مثال يكون منه أيضا يا لأنه هي مكبرنا من حيث اللفظ المعنى وقار بميلو معنى يمتقدم إلا وقار له اللمسو بيش يمساك السلوكة أقرها معنا قرار في البيت أقرها منه وقرنا كانوا قربوا أنت نايلن أكو يالكون بزاك تدرج من أسنة جلهم حذفوا إحدى المتجانسين يلبت جلهم أو متماثلين فيكون أصل قرنا بالفتح أيوه فنقيت حركة تلك الراء إلى الكافي بعدها فيها وصغنا همزة ولم يذكرهما اكتفاء بذكرهما في قراءة التسجيل فصار قرن في الفتح هذا أي امتناع الإدغام عند سكون الحرف الثاني من المتماثلين إذا كان سكونه أي سكون الحرف الثاني لازما غير عارض غير منفك ما لنا عند زوجتنا رددت يا لو مثلا وإذا كان عارضا يجوز إدغامه وعدمه نحو أمدد تلالو بفعل بسم تلالو مدة أمدد مدة نحو أمدد ومدة كلنا بفتح الدال لخفتي ومد بكسر الدال أيوة لأن كسر أصل في تحريك الساكن ومد بالدم ألم أهون بدي بهرت أمر من الأمر أمر من الأمر عندي أمدد أمر مد ومدي تلالو مدي لا تلقى ساكن يتخلص له مدة بتلو يهكو انتنو لا تلقى ساكن يأمروا مهن دعاء مجالة موضوع أفكار لا تلقى ساكن يتلاقي من يبتال له يو مدو بتلو يتبع عنه يتبع مدة يتبع أرجو من دي كتر دمه حركة مدة لا تخفيف مدي لا من المهنو أيوة إذا بقول اللهم أعز الإسلام أعز بالنل فاتت الرجل من دينه لا تخفيف أيوة أعزي بالنل تخلص أصل أعزي أعز أعزي الزلاجين إسرائيل له مريض إسرائيل له ويقولون إنه مثله إسرائيل له
ومن تبي الدم لإتباع أي لإتباع حركة العين وهي الضم والميم مضمومة في الثلاث لأن الحركة منقولة إليه في الثالث هي الضمة ومن ثم لا يجوز فيروا عن كلمة لا إتباع لما فيروا كله طب سين أجل كسر فتح انتلال يا بنت سكون واسم الفاعل ما جرى بس أنت لازم له حتى اسم الألم يمثلهم ده كم كذو يتنفذ للمنطق بزا ይሄኛው ሰው